Allez، بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك، soyez les bienvenus. غير جديد اليوم، غير جديد. chauve-souris هذا معشوق الجماهير، عاود دخل خويا بقوة. tissu برادا في الكريب، حاجة ما شاء الله. السومه الراس يحبس، السعر تاعه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. راكم عارفين حاجة خفيفه، حاجة les modèles كاع شابين. Soyez les bienvenus. غادي تشوفوا les modèles شابين بزاف. بارطاجوا لنا ال live هذا خوتي العزاز، commentaire كلش كاع. لي ام سندس هي الاولى كاع، مرحبا بكم صون، الله يبارك، ça fait un grand plaisir، بارك الله فيكم. جواد جويد، هيا مرحبا بكم مرحبا بكم. قولنا les commentaires، les j'aime، رحمه الوالده. غادي تشوفوا صوالح شابين بزاف و prix بزاف شباب، prix زعما اكدوا لي على السومه. السومه ما شاء الله. هذيك عمرها موح محمد، هذيك اللي قلت لك عليها عمرها. هيا بارطاجوا لنا الاحباب، la famille كاع 200، بارك الله فيكم. Les j'aime، les commentaires، غادي تشوفوا صوالح بزاف شابين. ومرحبا بكم مرحبا بكم و soyez les bienvenus. وها جديد ها جديد ها جديد ها جديد، قالت لك مرحبا بك مرحبا بك مرحبا بك. Les j'aime. لا، في المانكا البيضاء، يا حسرة حاج محمد يا. دبر دبر يشوفوه مليح باش نوريهم الموديل. وين هو؟ هذه هذيك المانكا البيضاء اللي اخ محمد. هيا مرحبا بهم، ما طولوش عليهم، ان شاء الله يكونوا طلعوا معنا في الله. كاين حجابات اختي، مرحبا بك. كاين chauve-souris هذا موديل شباب، شوفي chauve-souris معشوق الجماهير، هذا وفرناه لكم على جالكم. صاي بسم الله ما شاء الله، والسعر تاعه ثاني كويس كما قال لك، كما قال لها المصري، كويس حلو تاع صوالح فيه. السعر تاعه ما شاء الله. ها ولا راه كاين في ست اثمان اختي، مرحبا بك. Les vestes 3 XL، 5 XL، 6 XL، كاع راه كاين، كاع راه كاين. Les tailles، les modèles، les couleurs، كاع راهم كاينين les modèles تاعهم. بسم الله ما شاء الله. L'essentiel ديناكم اليوم بال chauve-souris، حاجة ما شاء الله. تبعوا معنا ال live هذا الله يحفظكم. Les j'aime، les commentaires، كاع صوالح، les couleurs، les couleurs ال noir صح، gris grenardo، les couleurs غير تحفة، les couleurs غير الهبال. عندنا ال vert تاعها كاع مكاسين بال beige parce que مبغيناش كاسو بال blanc، blanc شوية جاي صيفية. هذه جاية les couleurs تاعها d'été، حاجة شوية تاع شتا. هذه في ال gris ثاني شباب ما شاء الله، فيه gris، فيها deux gris، فيها هذا وفيها هذا gris souris. عندنا هذا cassis وعندنا bleu nuit. Les couleurs تاعها كاع ما شاء الله. Chauve-souris معشوقه الجماهير، راهي متوفرة متوفرة متوفرة. السعر تاعها 180,000، 180,000 ما شاء الله، زوج 350,000، 180,000. اللي خاصها الجملة فضلوه فضلوه، راكم تعرفوا السوام تاعنا. هنا تجي مفتوحة toujours، هذا ما خالي يجي فيها ال bandage هذا، même هنا يجي فيها بالضفيره، حاجة ما شاء الله. تبعوا معنا les modèles، غادي تشوفوا صوالح شابين بزاف، لا سيما les j'aime، les commentaires ما تنساوناش عليهم الله يحفظكم. صح بسم الله ما شاء الله. زيد تبع معنا les modèles. دخلتنا jogging كيما قالها jogging. واختي راه كاين البرد. البرد ما شاء الله على بالي. في ال oversize حنا ورينا لكم شنو دخل اليوم، على بالي الناس يدوموندي في ال veste وفي الحريره، هادو les modèles كاع راهم عندنا تما، ورينا لكم شنو راه داخل اليوم. عندنا jogging هذه ثاني معشوقه الجماهير، سقساو عليها بزاف، même جاية vrai oversize، لباسه حاجة ما شاء الله. السعر تاعها ثاني عالمي، 190,000، 190,000. بسم الله ما شاء الله، جاية في ال peau chamois زعما ما تقنطش بزاف، حاجة ما شاء الله. Les couleurs تاعها كاع متوفرين، les couleurs تاعها شابين بزاف، même la forme تاعها يا oversize كي راهي تبان شيخ ما شاء الله. السعر تاعها شحال قلنا خالي؟ 190,000، 190,000. داك نوريكم les couleurs اللي فيها، les couleurs اللي فيها ما شاء الله، les couleurs اللي فيها ثاني شابين بزاف بزاف بزاف. ودقيقة تشوف بلاي هذيك خالي. Les couleurs تاع، les couleurs تاع ال peau chamois، ها noir، ال beige، ال grenat، باينة grenat، ال marron. شوف اختي العزيزة تجيني السبت كاع نقارعو لكم، هذه راه كاينه كمية محدودة. البونطالون تاعها عالمي ب les poches لباسين، وعندنا ال pull تاعها جاي في ال oversize، حاجة ما شاء الله. من ال manche تاعها جاي هنا طايح. فيها ال vert d'eau هذا ما وريناه لكمش، فيه cassis، فيها gris souris. فيها البيج، فيها grenat، فيها ال noir، كاع les couleurs شابين بزاف بزاف بزاف. خاوتنا، السعر تاع ال jogging قلت لها 300، شفت في ال live 400، بغيت نقول 400. السعر تاع ال jogging 190 الف، 190 000. اعطيني شو الملايه الزوجة هذه، دقيقة تشوف خالي ملايه، انا خلعت فيها في هذا البرد. اختي les vestes رانا دايرين لهم سومه شابه، راهم promotion اختي، مرحبا بك. 500، 450، 350، les vestes كاع disponibles، الكمية راهي vraiment محدوده، صايرة قريب يكملوا. الملايه هذه معشوقه الجماهير، انا خلعت فيها في هذه البرودة وفي هذه البرودة وفي هذا السميقري وفي هذا الريح، وما شاء الله وراهي لاقيه اقبال ولا في الاحلام، حاجة ما شاء الله فيها. عندنا هذه تاع deux bandes، هذه ثاني معشوقه الجماهير، وعندنا هذه les couleurs تاعهم، تبعوا معنا les couleurs خالد، les couleurs كاع راهم disponibles. 190 الف، 190 mille، كاع بالحزام تاعها. يا ضرب لوني ال rose هذا طار وسقساو عليها بزاف، وما سقساوش عليها والله من بين. وال marron تاعها، ال gris souris كاع كذلك، ال noir ثاني بقوه. عندنا في هذه اللي فيها la bande. وقتي حاليا مرحبا بك، نحلو قيس 8 بالوقت 12. الجمعة الصباح نحلو على 7 ونبلعوا على 12، وساير ليا تما كيما حنا نقولوا les jours semaine complet، نحلو الصباح على 8 ونبلعوا 8 تاع الليل. هاك. كيما دروك مازال ما بلعناش. ال gris souris، ال aubergine باين، والفيردو، الوان غير الهبل. ملايا خوتنا العزاز، بسم الله ما شاء الله، مرحبا بكم. شحال قلنا خالي؟ 190 الف. 190. بسم الله ومرحبا بكم، مرحبا بكم. ومرحبا بكم. خالي، عندنا ال boyfriend والساموراي. وحده قالت لك خاصكم قدره بالكوكس. خاصنا قدنا بالكوكس، زعما الا بقيتي تجيبها لنا ماذا بيك، الا تفكروا عزاز عليك حنا تفكرينا. الله عندي والله لا نهار تاع بالكوكس غدوه ونهار هكا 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 صح. عندنا les خالي درت معاك، عندنا les boyfriend دخلوا ثاني الشابين بزاف بزاف. شوف فيه la forme تاعه كي داير، حاجة ما شاء الله، قانون فيه لبسه شابه بزاف. 170 الف كاع les modèles، 170 الف. اللي خاصها الجملة نديرو لها السعر، راكم عارفين حنا في السومه كي دايرة تاع الجين، زعما نفرحوكم بس باذن الله. 170 الف، 170 mille. عندنا هذاك الموديل زين. ملايه 190 الف اختي. صح، عندنا هذا معايا خالد، جي هنايا مقطع من تحت ومنا فيه البليات هكا. l'essentiel boyfriend ساموراي راه دخل بقوه، تبعوا معنا les couleurs. هذا ال bleu foncé هاك خالد، عندنا gris souris هذا ثاني هبال بالحزامه، حاجة ما شاء الله. السعر تاعه 170 mille، 170 الف. نفضلك خويا العزيز، مرحبا بك. عندنا bleu jean في ال clair، خاطر ولينا ال gris souris ولينا ال foncé، عندنا شوية في ال clair هكا معايا. عندنا هذا في ال noir عالمي، فيه لبسه ما شاء الله ما شاء الله، même هنا يجي مقطع من تحت، فيه لبسه شابه بزاف. هذا style boyfriend، les tailles 36، 38، 34، c'est-à-dire من 12 عام وطلع les jeans كاع راهم كاين. les slim عندنا 150، وعندنا ال boyfriend والساموراي ثاني ما شاء الله. وعندنا الساموراي، الساموراي هبال، كي نقول لك هبال هبال. شوف فيه من تحت الاخ boyfriend جي شوية مقدم من تحت، وهذا مطلوب direct. هذا boy، هذا في الساموراي. عندنا couleur هذا في ال couleur délavé، عندنا هذا شوية في ال foncé يا درا خالي ولي شوية لي bien comme il faut. قانون هاك هذا clair عليهم، وهذا clair عليهم كاع، même تاع ال poche حاجة ما شاء الله. même شوف ساموراي سقساو عليه القائق قبل، ما شاء الله راه كاين disponible. روحوا تزورونا في المحل، تروحوا فرحانين باذن الله الرحمن الرحيم. وعندنا صح، وعندنا هذا تاع ال poche carré، هذا ثاني شباب. عاود ولينا les vestes. ولي ليتو هنا الجين اللي دخل اليوم راه disponible. ساموراي في الهبال، les dames، les jeunes filles، الناس كاع تسقسي الساموراي راه متوفر. ومرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم. وعندي ال noir تاعه tendance direct، شوف فيه. مرحبا بالجميع مرحبا بالجميع مرحبا بالجميع. وها صوالحكم، روحوا زورونا باذن الله، تروحوا فرحانين. الجمعة قلت لكم قيس وقتاش نحلوا وقتاش نبلعوا. soyez bienvenus، merci لكم بزاف بزاف.